هو اي كلام وخلاص. واحد يقول لك ده امام عاشور مش عايز يجي وما راحش المطار ليه قبل كده؟ ده دي كانت مشكله وخلاص واتحلت وراحت لحالها. ما راحش. الراجل واخد اجازه وقال لك الدنيا اجازه وده حقه نجم. نجم ويستاهل اكتر من كده. والعقل لو هو عايز 50 ياخد 100. احنا بنقول له ريح يا باشا. انت لسه انت لاعب كاس عالم وكنت نجم كاس العالم في المنتخب. مين كبير على الاهلي عشان ما انت حدش تقول كبير يجي على براحته؟ النادي الاهلي. الدنيا بتتغير يا صاحبي. حاسس ان الاهلي فرط في مبادئه؟ لا الاهلي ما بيفرطش في المبادئ. المبادئ ايه اللي يتفرط فيها؟ ليه يا عم؟ هو كتاب فرط. شايف الناس اللي بتقول لك امام عاشور بيتمرد على النادي الاهلي وما بيردش على الناس وقاعد في الساحل مكبر دماغه؟ لا ما بيتمردش ولا حاجه. الراجل واخد اجازه وقال لك الدنيا اجازه وده حقه نجم. نجم ويستاهل اكتر من كده. والعقل لو هو عايز 50 ياخد 100. والله لو عايز 50 ياخد 100 ويجي براحته. الراجل يجي براحته. يجي براحته. هيجي وهتشوف. ده لو جه قبل المعسكر بيوم. ده لو الطياره سافرت كده رايحين رحنا اسبانيا. ليه بقى؟ مين اسمعني مين بقى. كان نجم على مين الاهلي؟ اللي مش نجم على الاهلي يا عم؟ احنا بنقول له ريح يا باشا. انت لسه انت لاعب كاس عالم وكنت نجم كاس العالم في المنتخب. كنت نجم من ضمن النجوم اللي كانت بتلعب. انت حضرت ابو تريكه؟ حضرت ابو تريكه يا باشا. ده ابو تريكه ده ما يتنسيش. حضرت وائل جمعه؟ حضرنا وائل الناس دي كانت حضرنا بتلعب. عماد متعب. حضرنا بركات. حضرنا مين كبير على الاهلي عشان ما انت حدش تقول كبير يجي على براحته؟ النادي الاهلي. الدنيا بتتغير يا صاحبي. انت لو جبت الجيل اللي فات ده بتاع ابو تريكه وبركات وعماد متعب والحضر والناس دي كلها. الناس دي لو كانت موجوده في الوقت اللي انت فيه ده محدش تاكل كبير اي على حد. الاهلي. تاكل اي حد. انت بتقول يجي براحته وايه يجي براحته دي؟ ما احنا خلاص. ما احنا ايه يعني؟ ايه يعني؟ واخد اجازه يا عم. ايش عرفك هو انا دخلت جوه النادي الاهلي ولا انت دخلت جوه النادي الاهلي؟ هو بيتمرد ليه؟ هو اي كلام وخلاص. واحد يقول لك ده امام عاشور مش عايز يجي وبيتمرد. ما بيتمردش يا عم. ما فيش تمرد ولا حاجه. طب وما راحش المطار ليه قبل كده؟ ما راحش المطار ليه قبل كده؟ لا دي كانت مشكله وخلاص واتحلت وراحت لحالها. ما راحش. ما راحش المطار ليه؟ راحت عليه نومه. بجد؟ كان تليفونه مغلق. كان عامله سايلنت. حاسس ان الاهلي فرط في مبادئه؟ لا الاهلي ما بيفرطش في المبادئ. المبادئ ايه اللي يتفرط فيها؟ ليه يا عم؟ هو كتاب فرط. انت بامانه مع مجلس اداره النادي الاهلي محمود الخطيب حاسس ان هو قدم تنازلات شويه عن حته ان الاهلي اكبر من اي لاعب وان الاهلي يبقى القرار بيمشي على الكل؟ حاسس ان فرطت منهم شويه؟ حصل. في اوقات الواحد بيحس ان في لعيبه المفروض ما تخشش النادي وبتخش النادي. اوقات لو هنتكلم بصراحه وبامانه والله العظيم مش هنذكر لعيبه. المفروض اللعيبه دي ما كانتش تيجي تلعب في النادي. مين بقى الناس دي؟ مش هنتكلم. فعلا الحاجه دي اثرت فينا شويه احنا كجماهير النادي الاهلي. قصدك امام عاشور؟ لا مش هنقول امام عاشور. يعني انا مش عايز كل حاجه احنا نحط امام عاشور. لا في لعيبه كتيره لسه. اللعيبه اللي جايه من المصري لا بلاش. اللعيبه دي كانت تيجي. يعني انا اقول لك على حاجة. احمد عيد ده هتقول لي ايه الفرق بين احمد عيد وامام عاشور؟ لا لان احمد عيد ككرويا او كحاجه ثانيه. مش كل ما نشوف لاعب لعب ماتشين ولا حاجه نقول لك حلو هيجي. لا انت تركز مع اللاعب الموسم بتاعه عمل ايه كله. هتلاقيه جايب ايه مش عامل. هتلاقي نفسك عندك لعيبه. يعني ريكشارد اللاعب اللي هو ده اللي هو جاب 4 اجوان في الماتشات الوديه دي. جراديشار. اتفرج عليه ده هيعمل ايه. اتفرج هيعمل ايه مع سيراميكا. قسما بالله هنندم عليه. ما انت جبت ناس. انت جبت 5 محترفين هم ولا 4